فيليسيا هي جنس من النباتات الطفيلية تشتهر بزهورها العملاقة التي تعد الأكبر في العالم، حيث يمكن أن يصل قطرها إلى 1 متر ووزنها إلى 11 كيلوغراما. هذا النبات لا يحتوي على أوراق أو سيقان، ولا يقوم بعملية التمثيل الضوئي، بل يعتمد بالكامل على النباتات المضيفة التي يتطفل عليها. تتميز زهرة الرافليسيا برائحة كريهة تشبه رائحة اللحم المتعفن، تجذب الحشرات التي تساعد في تلقيحها. يعد هذا النبات نادرا ويعيش بشكل رئيسي في الغابات المطيرة بجنوب شرق آسيا، بما في ذلك ماليزيا وإندونيسيا.